46. برعاية محمد للموبايل. okay. وين صاير؟ ها؟ وين صاير محمد؟ شارع الحمام. تطلع قبل كأنك رايح العسافي، اول محل على يدك اليسرى. دليت؟ دليت. سؤال، طبيعة الريوق الصباحي بهيت شنو؟ طماطم وبيض، باذنجان. جاتك البلا في شكلك. لاعبي المنتخب. ايه. قد عددهم؟ 14. 14. إيه. حلو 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 حلو. زين، 1 زائد 1 9. الله اكبر عليك. 9. عمي يا صديق. الزم 4 ويانا بالبرنامج، عاشت ايدك. اعطيني الهدية مال صديق. الحلقة اليوم برعاية محمد للموبايلات. ايش قد عدد لاعبي كرة القدم؟ 14. إذا اشتريت قمصلة سعرها 25، ما عجبتك بدلتها، دفعت فلوسها، بدلتها بوحدة سعرها 15، قد يرجع لك أبو المحل؟ 20. عاشت ايدك، ربعت ويانا هدية مقدمة محمد للموبايل. العنوان مقابل شارع الحمام، الفرع اللي يروح على العسافي، أول محل على ايدك اليسار. وإنه بترجع لي إياها موتك تموت ترى. بالنسبة للحم، إيه؟ شنو أنواع الأكلات اللي يدخل بيها اللحم؟ زين هواي. هو ماكو شغله ويا بيها لحم. مثلا ويا البيض. ويا البيض. عاشت ايدك، جوابك صحيح، قصرت ويانا. ضحكتك كلش حلوة. شو اسمك انت؟ ايمن. ها؟ ايمن. ليش؟ شو؟ ليش اسمك ايمن؟ لا يا راجل. طيب يا محمد، نوقف سوا يعني طول زين. الله حبيبي. كرة القدم كم لاعب فيها؟ 11. حلو، خسرت ويانا، عاشت ايدك، هو هذا اللي اريده. فديتك حمودي. 10 seconds later. لا ما قلت لك طور والله. الحلقة كلها برعاية محمد للموبايل، مقابل شارع الحمام على ايدك اليسار. اشهر شيء بمدينة هيت شنو هو؟ والله هو اشهر شيء هاي الراشي والدبس. وبعد؟ يعني عندنا العين مشهورة. حلو. جامع الفاروق من القدامى، منارة المعمورة. عاشت ايدك، جوابك صحيح، خسرت ويانا ابو صهيب. شنو احكي فهمني؟ هسه انا خلك شنو تحكي، بس اعطيها فنتك. Yeah. انت هسه ويانا ببرنامج شو اسمه اخطا واربح. إيه. okay؟ إيه. برعاية محمد للموبايل. إيه. مقابل شارع الحمام، اول محل على يدك اليسار، okay؟ بريكس نيو اور يو. Yes. Today I am going to make a new video. First question. No breaks, no Asian. So please whatever. الشاي هذا شيء يحطوه له يصير حلو. ملح. ملح. وردة. هلا. بريكس نيو. هلا ابونا. Yes good. Yes of course. اكرم يشتغل بتيك توك. ايه. مو صحيح؟ إيه. منا للمستشفى ايش كثر كروته؟ 20,000. 20,000، حلو. الملابس بالشتاء نص ردن دفي. Full. Full مو بالله؟ Full تدفي. Normal بن. طبعا انت عاشت ايدك، اجوبتك وابتسامتك خلتك تربح ويانا هديه مقدمه من محمد للموبايل. الله اكبر. ابو نذر الورده حبيبي. ايش لديكم لا خوف عليكم. لا. هسه انت اشتريت من هذا المحل قمصله سعرها 25، انطيته ال 25، okay؟ نعم. عجبتك وحده غيره سعرها 15. نعم. ايش قد لازم يرجع لك؟ 10,000. 10,000 متاكد؟ ايه نعم. جواب نهائي؟ جواب نهائي. خسرت ويانا مع الاسف. اعطيني بوسه. انواع السمك الموجودة بهيت. انواع السمك الموجودة بهيت؟ ايه. يعني انت تريدني اخطا هسه حاليا؟ ايه عدد ثلاث انواع. يعني مثلا شنو اريد اقول لك؟ مثلا فجل، يعني مثلا اكو سمك الفجل وبعد. إيه. نعم سمك الفجل. ايه. ايه مثلا سمك ابو الطرشي. ايه وعندنا سمك ابو العنبر. حلو. إيه. هو هذا الحكي الصحيح. إيه. زين. إيه. سؤال، انت تحب ابوك اكيد؟ اي طبعا. اذا شافك تدخن شو يسوي بيك؟ شو يسوي بيه؟ إيه؟ انت تريدني اخطا مو هسه؟ ما اعرف. 100% راح إيه. يحبني من راسي يبوسك من إيه. راسك يقول لك عاشت ايدك إيه. ويدك. عاشت ايدك، ربحت ويانا هديه مقدمه من محلات محمد للموبايل.